ايه كان عندي فاضل مخلل الفلفل، تمام. هقول مقاديره برضو دلوقتي مع بعض ونركبه على طول. مخلل الفلفل بتاع اللي احنا بقيه المخللات بتاعتنا بتاعت امبارح، فلفل احمر واخضر زي ما احنا شايفين كده، حامي او رومي اي حاجه، 4 فصوص ثوم، ورق لورا، تمام، وعندي ليمونه مكعبات صغيره، تمام. ده مقادير اهو، فلفل احمر واخضر حامي او رومي، ليمونتين كده او كام ليمونه متقطعين صغير بالشكل ده،